من اللي حد بقى اتفق حاجه من ورانا. طب ما الزمالك فوض عبد الله الإدارة. السعيد. ايه ده؟ ما الزمالك فوض انا عبد الله بتكلم السعيد. بعد في نقطه قبل الزيارات والعلاقه الجديده، وفي نقطه بعديها. تمام. واخد بال حضرتك؟ عبد الله احنا خدناه من طب اهو الاهلي، والاهلي خد امام طب اهو مركز. الاهلي خد زيزو. ما ياخد زيزو يا سيدي، مشكله خلاص. شوف بقى الزمالك يعمل ايه. ايه ده؟ بس انا هنشوف بقى الزمالك بس يعمل ايه. ربنا يسهل. هرد بس على دي رد. عايزين ايمن برضو رئيس مجلس اداره نادي الزمالك كابتن حسين لبيب، مظبوط. يعني ده حوار اعلامي مشهور، يعني هو الراجل قال لك انا ممكن اخد اي لعيب من الاهلي ولو كبرتيها في دماغي، يعني الموضوع مش موضوع اتفاق يعني. لا بس دي بيقولها بقى انا ما اعتقدش ان في اتفاقات رسميه ما في كانش حاجات زي ده كده. انا كنت انا اشوفه انا المسؤول وكنت بتفاوض. انا بقول لك كان فيه، بس انا ما قابلتش يعني ايه للموضوع، يعني واخد بال حضرتك. بس لكن اللي قوي قلب زيزو، لان زيزو جاله عرض من الشباب، وجاله عرض من نيون، وجاله عرض من الاتفاق السعودي. 3 عروض جات له من الدول العربيه، ما راحش ولا واحد فيهم. ممكن يبقى في اتفاق بين الاهلي والزمالك؟ لا لا استحاله طبعا. استحاله طبعا. بس ساعات بيبقى حاجات ضمنيه كده. استحاله. انا مع سيد في فكري، انا لو جالي وسام ابو علي هاخده واشتريه. هتاخده على طول طبعا، طالما عندك قدره شرعيه انا اشتريه. عندك القدره الشرعيه بالظبط. لما يبقى عندك قدره شرعيه اشتري اي حد. يعني ما بتستغل اللي انا عندي ازمه ماليه أيوة. طب خلاص ماشي. تمام. ده المبدا يعني. طب ما برضه يا كابتن انتوا رفضتوا عرض الشباب، رفضتوا عرض نيوم، ما انتوا رفضتوا. لا كانت حاجات تفاوضات اللعيب يعني. كان بيضغط عشان مهم بس عشان الكلام بس يعني برضه ما بنقولش كلام مش على الحقيقه خالص. يعني مثلا في 2011 حسين ياسر محمد ده كان بيلعب عندنا. تمام. ودومينيك، يعني دومينيك كان عقده خلص. هو احنا اللي مش فاكر. لكن حسين ياسر كان بيلعب عندنا. تمام. والزمالك خده عادي جدا، احتاجه وشافه ما بيلعبش عندنا، واشتغل مع الزمالك واتفق معاه وكلمه، والراجل جه ودفع 300,000 دولار هو اللي جابهم. يعني الزمالك اللي مديها له عادي جدا يا جماعه، ده بيحصل جدا وهيفضل يحصل. لا بس يا كابتن سيد، موضوع المال في الرياضه لازم يقنن. عملنا قانون رياضه جديد، وشفت انا تصريحات نائب رئيس نادي الاهلي في امريكا بيتكلم على المال في الرياضه المصريه. ده استاذ خالد مرتجي مصرح فيديوهات رسمي بكده. النهارده انا برضو قلت الموضوع ده قبل كده 50 مره وبطالب، والوزاره ما خدتش قرار ان المجالس الادارات ترتبط بالميزانيات عشان نقدر نحكم في الصرف والداخل والخارج. للاسف النهارده كره القدم في مصر اللي هي السلعه اللي بتكسب، احنا النهارده بنصرف اكتر ما بيجي.